يلا، اللهم صل على محمد وال محمد. كوخ الحرية على شارع المقابل من مقابل تعال. الكفيل. اليوم شنو؟ يوم احد. made in تركيا، اصلي هذا جيسيكا 38 46. شلون القطعة هاي؟ شلون الطق بالقاع. جمالها؟ ها؟ الطق بالقاع. لا لا والله. والله. تعال شوفيه، تعال، كل هذا الجمال ب 8000 دينار عمي. تعال باعي، تعال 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 تعال. هاي ملوكه بنتي الصغيرة تقولي تعال تعال بابا، تعال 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 تعال. شوفي الالوان بس يمي ب 8000 بابا. منو بطل العالم؟ ابو علي. اكو اسعار؟ لا. والله العظيم معروضة ب بس يمي. 15000 هاي. هذا الجمال كله ب 15 معروضين بالسوق. كل من ياكل رزقه ب 8000 وبس يمي. 38، 40، 42، 44، 46، خمس قياسات. صح؟ صح. وبيش؟ بيش؟ ب 8000 بس يمي. عنواننا ضماننا بغداد الحريه، شارع عرض مقابل من؟ مقابل الكفيل. اليوم احد والصلاة على محمد وال محمد. عوفوا لحقي، امشي، الصلاة على محمد وال محمد. اقطعي.